السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم البنات غادي نشارك معكم تحضيراتي المسبقه لشهر رمضان اللي فيها العصائر. لينا عصائر ديال الليمون والافوكا والفريز اللي غادي نصاوبها ان شاء الله مسبقه لتنظيم الوقت. اول حاجه هنا البنات عندي الفريز اللي ديجا خديته وغسلته مزيان مزيان كاع من داك التراب وديك الغبره اللي كتكون فيه. خديته درتو في واحد البانيو ديال الماء، خويت عليه الماء وزدت عليه واحد 3 المعالق كبار ديال الخل الابيض اللي هو صراحه معقم وكيحيد كاع الميكروبات. وكنصحكم البنات ديما تبقاو تغسلوا به الفواكه والخضر حيت معقم زوين، يعني يهني كاع من الميكروبات اللي كتكون في المواد الغذائيه سواء الفواكه او خضر. وغسلته مزيان بالشتاء كاع باش تحيد لي ديك الغبره والحجر اللي كتكون لاصقه في الفريز. ونحاولوا ما نوركوش عليه حيت هو كيكون هشيش واحد شويه ماشي باش ما يتخمش لينا. وكما كتشوفوا هنايا البنات هاني شديته وخليته حتى استقطر مزيان مزيان ونشف من داك الماء كامل، يعني باش ملي نديرو تكون جلا ما يبقاش ليا ما يتحجرش ليا بزاف بالثلج. صافي كناخذو كنحيد له هذيك الطريباشه اللي عنده الفوق كما كتشوفوا، كنحيد له كاع دوك الوريقات الخضرين، كنحاول ما نخلي حتى شي وحده فيهم. صافي وكما كتشوفوا غادي نكمل دابا هكا. وبالنسبه لافوكا البنات انا ديجا خديتها ملي كانت رخيصه، يعني واصله حتى 260 خديتها نقيتها وحيت لها داك العظم ودرت عليها واحد 3 المعالق كبار ديال العسل الحامض باش تبقى ليا خضره، يعني ما تكحلش ليا في الفريغو. ونكمل بحال هكا البنات تنسالي. انا من بعد ما حيدت له ديك الطريبيشه وساليته كامل كما كتشوفوا البنات هاني زيتو دابا وبديت كنقطع فيه كله. يعني هذوك الفريزات الكبارين كنحاول نقطعهم على 3 وهذوك المتوسطين ولا الصغارين كان على 2 اولا نخليها هكا. كل بغات البنات تخليه صاين بحال هكاك تخليه صاين، يعني ما تقردوش تخليه بحال هكاك صافي. وانتم بحال هكا البنات كنقطعو مزيان ونكمل ليه التقطاع ديالو. خلوا البنات الفرصه ما حد الفريز دابا رخيص وموجود كثير تبارك الله، يعني ماشي بحال رمضان غادي تكون الكميه قليله وغادي يكون طلب عليه كثير واكيد غادي يغلى، يعني غيوصل حتى 360. دابا يلاه 10 دراهم 240، يعني نستغلوا الفرصه وناخذوا كميه وفيره. فوق ما خرجنا نتقداو لقينا ناخذوا واحد الكميه حتى 2 كيلو ونجيبوها ونقيوها. كما كتشوفوا البنات هنايا زدت سنيده، درت عليه واحد 2 معالق كبار ديال السنيده. السنيده البنات درتها باش ما تكحلش ليا الفريز، يعني كيبقى حمر بحال هكا حتى كنجبدو نعفرو. كنحرك مزيان الفريز مع السنيده باش كل فريز يقيسو يعني باش ما يكحلش ليا في الفريغو. كما كنحطو يبقى حمر حتى كنجبدو نعصرو. صافي كنبرك عليه باش يخرج داك الهواء وكنقسمو هكا بصبعيه، كنقسم زعما على 2 باش ندير 2 عصرات زعما في هذه الكميه هذه. ولا عندكم بلاستيكات كثارين البنات يعني ديروا كل كميه اللي بغيتو تعصروا ديروها في بلاستيكه وما تحاولوا ما تحزموهاش، يعني غير تطويوها باش ما تاخذلكمش لي سباس زعما كبير. صافي كنديروا بحال هكا كنستفوها في الفريغو، كنديروا وحده على وحده على وحده باش كيجي الفريز ديالنا مقاد في الفريغو ما ياخذش بزاف ديال البلاصه. كما كتشوفوا البنات هنايا راه ديجا خديت انايا ديجا بعدا واحد الكميه واحد الكميه بشحال هادي وصاوبتها وقطعتها ودرتها في الفريغو. هنا جمعتها في بلاستيكه وحده، ملي كنبغي كنجبد وكنقطع داكشي اللي بغيت ونردها، يعني ما خصوش يذوب ليا نهائيا برا عاد نردو، يعني داكشي اللي داب خصني نستعملو ما نخليش يذوب وعاد نردو. بعد ما سالينا البنات من الفريز دابا غادي ندوزو لليمون اللي هنايا شديتو غسلتو مزيان حكيتو بالشيته ومن طبيعه الحال حكيتو بالخل الابيض والماء حتى يعني تنقى مزيان، حيت غادي نستغلو هاد القشور. كما هنايا كنشد داك الليمون كنحك ديك القشره الليمونيه، يعني نحاول ما نوصلش لديك القشره البيضاء، نحك غير ديك القشره الليمونيه بوحدها
انا كنحكي البنات انايا هاد القشره حيت كنستعملها، كنسم بها لي كيك، كنسم بها القرص، كنسم بها لي بسكويت ديال الاطفال، اي حاجه زعما بغيتها كنسم بهذا القشور ديال الليمون. كيجي صراحه رائع، كيجي فيه المذاق ديال الليمون بحال الا عصره فيه الليمون، حيت من طبيعه الحال الليمون ما كيكونش العام كامل، فلهذا كنستعمل انا هاد القشور بحال هكا. كنحيدو بحال هكا الليمون عاد باش كنعصرو باش كنستغلو هكا في المطبخ ديالي صافي. وكنبقى نتم بحال هكا حتى كنسالي ديك الكميه ديال الليمون اللي عندي، وكنحتفظ بداك القشور ديال الليمون محكوك كنحتفظ فيه في الفريغو. بعد ما ساليت البنات هنايا من القشور ديال الليمون حكيتهم، ندوزو دابا باش نعصرو الليمون. صافي كناخد الليمون ديالي كنبقى نعصرو، من بعد ما استعمل داك القشور ديالي حيدتو ليه كامل حكيتو، كنعصر دابا داك الليمون. كناخد كل ليمونه كنبدا نعصرها، وهنايا شويه كيجيني صراحه شويه صعيب في العصر حيت انا عندي غير هاد الماكينه عاديه اللي عندها صراحه ديك الماكينه ديال الضو، يعني كيسهل ليها. وحتى الليمون دابا البنات يعني موجود ورخيص، نستغلو حتى هوايا، ناخدو بواحد الكميه ونديرو عندنا في الفريغو يعني فوق ما نبغيوه كنجبدوه يعني. وكنستغلو حتى في تنظيم الوقت، يعني ماشي حيت رمضان صراحه كيكون بزاف ديال الشقه الا زدتي العصير ديال الليمون يعني كتسهل. اللهم تسبقي صراحه من دابا باش كتوجدي ان شاء الله الى حيانا الله ان شاء الله لرمضان. البنات كناخد هاد الليمون ديال الثلاجه اللي كيكونوا في الفريغو، كان من الاحسن كنعمر انا هادو كيجيوني ساهلين، لا في التحياد لا في الثلاجه. كنعمرهم بحال هكا كاملين، كنشدهم وكنديرهم كيجمدوا. صراحه انا كنختار هادو باش حيت كنحيدهم كيسهل لي حتى نحيدهم، وحتى فاش كنعمرهم في بلاستيكه ما كياخذوش ليا بلاصه كبيره في الثلاجه. كنتم بحال هكا حتى كنعمرهم كاملين وكنديرهم يجمدوا في الفريغو. القشور البنات من بعد ما حكيناه قبيله انا شديته وحطيته هنايا في هاد الطاسه، يعني كنجمعو كامل في الطاسه وكنديرو في الفريغو. فوق ما بغيت ندير شويه في الكيك ولا في القرص ولا في مادلين ولا اي حاجه بغيت نسم بها بنكهه الليمون، كنهز واحد معلقه منه وكندير. واللي بغات البنات ديروه في بلاستيك ديروه في بلاستيك، انا من الاحسن كنديرو في الطويصه صغيره من الاحسن. الديسير ديالنا البنات وجد بعد ما جمد، يعني ما حد كلشي رخيص نستغلوا الفرصه. وهاد الديسير غادي نستعملو ان شاء الله في العصائر في رمضان، يدخلوا علينا بالصحه والسلامه ان شاء الله وغفران الذنوب.